بسم الله الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام الصلاة والسلام عليك يا حبيب الله. الصلاة والسلام عليك يا نبي الله. الصلاة والسلام عليك يا رحمة للعالمين. الصلاة والسلام عليك يا شفيع المذنبين. الصلاة والسلام عليك يا محبوب الله. الصلاة والسلام عليك يا خاتم الأنبياء. الصلاة والسلام عليك يا رسول الله. الصلاة والسلام عليك يا نبي الله. الصلاة والسلام عليك يا رحمة للعالمين. الصلاة والسلام رحمة للعالمين. الصلاة والسلام عليك يا شفيع المذنبين. الصلاة والسلام عليك يا محمد رسول الله صلى الله تعالى عليه وسلم. الصلاة والسلام عليك يا أبو بكر الصديق. الصلاة والسلام عليك يا عمر الفاروق رضي الله الصلاة والسلام عليك يا الصديق. الصلاة والسلام عليك يا رسول الله. الصلاة والسلام عليك يا نبي الله. الصلاة والسلام عليك يا خاتم النبيين. الصلاة والسلام عليك يا رحمة للعالمين. اے سائیں رسول اللہ دے حرام گاہ ہے اتھاں رسول اللہ يلا يا شيخ طبعا يلا يا شيخ يلا يا سيد سلام على ايه تعال يا شيخ الصلاة والسلام حرك حرك يا زاد رسول الله. ليش حرك يا سيد والله توقف يا سيد توقيف ذكر التوقيف نهاية السلام توقيف يا سيد لا إله ما سمعت شيء بس قال التوقيف نهاية السلام توقيف على رسول الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم.